القاسمات كبدته النص قبل ما السد. الله اكبر. عشرة. ودي البنا قال انا يا حسين اساس مرضي الهلكني عرفته. سهرا حار وقلبا تمشي زايده غريبته. صابني للمسجلين كرفته سبب لي نظام موت الشدر في وقفته. الشدر يتموتوا اكثر. طبعا الشدر بتبقى واقفه طول. نعم. انا قلت له نزيه طبعه وظريف قداله سمحه وقفته. ومما قام سفك دم الاجله حرفته. بطعم مثل كول الهويده شرفته في رسال خوده يا الفرجون بخافوا صدفته. ولد البنا قال سليق الرخيم اللي كذبوا له مخارف حصاه وجمع شوشة الكديس في غدارفه للجمل. وزر صعيب بعد ما ظهر هب طوارفه سريعا طير وهيطا سرج ما بالقار. تلو يا الفرجون براي حاسب جدوده وعارفه. وليه هو الفتريت من دون حسابات غارفه. اللي بنفسه مثل عطر الفليل الكارفه شايفه انقفه كله سريع شريف ما بشاره. الله يطير طفر. أستا في غنوة أنا قلت له يا ود العطا قلت له يا ود العطا الحسس سكن في الجوف ما بعالجه الحكيم ولا بينفع عنه حروف. يا صاحبي الألم زاد والطبيب معروف محروس بالبيرينات والكلاشينكوف. الله يدوم بين وصف. ود العطا قال بطعم مع العارض شلوخ وإلوف أشعل لونه ذهب الحضرة من المنسوف. مربوع الغوامل في الطبع مألوف ليه غفر اللعيم أمر الضرب مصروف. الله اكبر طوال. هسه ذيك السنه دي احنا في كم درمان. ود العطا قال الليل الصعيد رفه وسماه مهطل اصبح منه شريان الشمال متعطل. دق مطوره بالليل والنهار ما بطل ارعد وجاب نسيم سقط صليل يسطل. صليل يسطل سطل. قال له شيخ العرب كبدوش قال له يا ود العطا البرق اللي بيشيل البارح فوق كربه ودين وفوق حلال سارح منو تمت الصيد الهويد المارح رحل المشي لفوق اللزوم القارح. واحد بيقول له صقري قال له يا ود العطا البرق اللي بيشيل عبادي ثلث الليل ضرب من الحبيسه وغاد بنت البادي رحلت فوق لزوم ما غير زي بنت المصرم ما سقت لي رادي ما سقت لي رادي. واحد ثاني قال له يا ود العطا البرق اللي بيشيل بالليل شافعه ربنا لم السارحه من السيل منو تمت الفلاه وسبايك الخيل رحل مشددا فوق اللزوم للشيل. حلو. قلت له يا ود العطا البرق اللي فيش حرقوص وعقبال ناس وليمويه وخدار ما بكوس رحلوا الليل عرب اللون وخاف خروس فوق سكران ودقات الموسيقى جلوسه. الذي غنينا انت روح انت المشروع انا كمان قلت له والله مش يا ود العطا البرق اللي بيشيل في الظلمه فات كسل وضرب دير السليمه وسلم نور الشده دائرات الجفاف من المعايد كيف حصل؟ كان شفتني في حلم والله كان شفتني في حلم فايدك كيف حصل؟ كان شفتني في حلم والله غايته لكن ما اظن السجن بس البكاسي ده ما